Hola hola، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. توحشتكم بزاف. قطعت عليكم الفيديو ملي كنت كندير shopping. Du coup لانه فكرت قلت فعاود ما غادي نوريكم داكشي randomly، يعني بدون ما عندها حتى شي معنى. قلت ندير لكم فيديو نوريكم مشترياتي ديال هاد فصل الربيع. حنا déjà هنايا في قطر كيف ما كتعرفوا الجو صافي بدا كيسخن، كاين الصهد، يعني minimum واحد 28 درجه الحراره. بالنسبة للمغرب راه هي صيف، ولكن بالنسبة لنا حنايا هنا فهو فصل الربيع، فحنا we enjoy هذا الوقت هذا، لانه من بعد صافي كتولي درجه الحرارة 48، 49 درجه الحراره، فما كنقدوش تنخرجوا. So هادو المشتريات ديالي ديال فصل الربيع ديال هذا العام هذا، وبغيت نوريكم كذلك شنو وصلني من اسبانيا. وبالنسبة للفيديو اللي كنت درت، ما هضرتش لكم مزيان على ال procédure اللي درت. ال procédure اللي درت فوجي، شوفوا انا راه كنهضر français، كنهضر l'anglais، كنهضر espagnol، كنهضر شوية d'italien، كنهضر مغربيه، كنهضر العربيه، كنهضر اللبنانيه. فملي كنكون كنهضر بعض المرات كنتلف في الهضره، فتقبلوني كيف ما انا هكا دايره، ومرحبا بيا عندكم ومرحبا بكم عندي في داري. ال procédure اللي درت، مشيت la clinique اللي قلت لكم. صراحة j'étais un peu جاني داكشي شوية ماشي هو هذاك. So المهم زعمت ومشيت، لانه les résultats عندهم before وال after ديالهم شي حاجة خيالية صراحة تكال. فمشيت، اول حاجة درت هي consultation ب machine وداكشي، parce que عندهم un style un peu coréen، même si هما ماشي كوريين، ولكن عندهم le style ديالهم كوري. هما mix ما بين التايلانديين و فيتناميين، اللي حتى هما واعرين في skin care وعندهم يعني البراندات ديالهم داكشي، ولكن هما تيخدموا بال brands، Korean brands، which is good. فدارت لي skin analysis. عندي des taches bien sûr من بعد الحبوب، عندي حفيرات صغيورين من بعد الحبوب، عندي ما عنديش le teint ديالي غير يعني ماشي complet. اللي كتشوفوا بقى ليا واحد le teint ماشي هو هذاك من مور كاع les traitements ديال الحبوب، كاع les traitements اللي درت في وجهي. So انا باغا ندير bien sûr filler وباغا ندير بوتوكس. انا je ne suis pas contre، وانا اي حاجة كنديرها كنقولها، لانه انا كيعجبني داكشي وجهي هذا وندير فيه اللي بغيت. قبل ما غادي ندير داكشي قلت اجي نعالج الوجه ديالي مزيان، ندير اللازم. فاول حاجة نصحتني بها الدكتورة هي انه دير ليا واحد الحاجة اللي كيسميوها تقطيع الالياف، les taches اللي عندي، الحفاري اللي عندي في وجهي. هي واحد la technique، كياخذوا واحد الابره وكيبداو كيخشيو فيها مزيان باش كيقطعوا الالياف فين كاين دوك الحفاري، باش البشرة ديالك كتعاود تجدد راسها براسها وكيمشيو دوك الحفيرات. Et en même temps pour les taches et pour هادوك الحفيرات اللي بقاو صغار والمسام، درت ليا dermapen. Dermapen اللي هو كيكون واحد ستيلو فيه اكثر من 20 ابرات صغيورين، كيبقاو يدوزوهم لكم على وجهكم. كيف ما كتشوفوا انا ما دايرهش ميك اب لانه ما نقدرش، الضحكة كتضرني في وجهي. النهار الثاني وجهي كان كله احمر، واحد الحالة كنت باغا نصور لكم ولكن قلت غادي نخلعكم، يعني بارك عليكم هذا المنظر اللي تتشوفوا بلا ميك اب، بلا حتى شي حاجه، بلا filler، بلا بوتوكس، عاد نزيد نكمل عليكم بوجهي احمر. Mais دابا وجهي كيتقشر ليا. شتي وجهي كيف ولا؟ من هنايا كله كيتقشر، كله كيضرني. Mais عطاوني ال traitement المناسب لوجهي، عطاوني واحد الورقة فيها ال traitement اللي غادي ندير pour une semaine و traitement الاخر pour la deuxième semaine، ومن موراها غادي نرجع باش غادي يديروا لي عاوتاني traitement واحد اخر اللي غادي يكون فيه combination ما بين lasers، ما بين ممكن يعاودوا يديروا لي dermapen على حسب الوجه ديالي كيفاش غادي ي réagir مع هاد le traitement اللي بداو ليا به، غادي يعاودوا يديروا لي traitement واحد اخر. هادشي اللي كاين وهادشي اللي درت لوجهي. ملي نمشي ندير filler وبوتوكس ومحفزات الكولاجين وداكشي، عاوتاني غنديكم معايا، لانه انا واحد الانسان ما تنحشمش وما كنخبيش وما عنديش مشكل نقول بانني درت ولا ما درتش. المهم هادشي من ناحيه. من ناحية ثانية اجي نوريكم اول حاجة شنو توصلت به من اسبانيا، ومن بعد نوريكم المشتريات ديالي. Okay، غادي نبداو اول حاجة مانغو. سمحوا لي غادي يبان لكم الكتابة شوية مخرمزه، okay غادي تشوف، ولكن انا راني تنصور بالكاميرا frontale لانه ما عرفتش علاش je me sens. Confortable فاش نكون كنصور بال caméra frontale، لانه مرة مرة كنشوف راسي كنحس بانه لانه باقي ما عنديش بزاف ديال الناس اللي تتفرجوا فيا وبزاف ديال المتابعين وداكشي، ولكن كنحس بانه ماشي بوحدي وما كنهضرش بوحدي، مع انني عارفه كانه غادي يجي نهار غادي تشوفوا الفيديو ديالي. وكنتمنى الا شفتوا les vidéos ديالي وعجبوكم دعموني باشتراك وديروا abonner وديروا لي like، خليو لي des commentaires زوينين. انا كنشارك معكم، انا راه ما تندير اشهارات ما والو، انا كنشارك معكم داكشي اللي انا vraiment تنشري بفلوسي، حاجة تتعجبني، trends. انا واحد الانسانة هكا طبيعيه، فكيعجبني نشارك الحياة ديالي. المهم علينا، اول حاجة كيف ما قلت لكم غادي نبداو بمونغو. OK، سمحوا لي، غادي نجبد اللي خديت من مونغو. مونغو عندها deux sections، عندها une section مونغو normale اللي حتى هي زويونه، انا كتعجبني مونغو، وكاينه la section sélection اللي كتكون عندهم هذا ال ticket هذا بحال هكا كحل. OK، من sélection كتكون شوية غويليه، ولكن كيكون ال matériel ديالها بحال دابا في الشتاء كيخدموا بالكاشمير، كيخدموا بالخيط wool، merino wool، كيخدموا يعني بالحاجات ال qualité زوينه. ودابا خديت هادو بالنسبة للفصل الرابع ديال الخيط، حتى هما هادو wool. ما كاتبينش صراحة منين جايبين ال wool، ولكن كاتبين 100% wool. OK، خديت هاد التريكو هذا كيف ما كتشوفوا، très simple. انا عندي واحد loafers باقي ما لبستهمش ديال Loro Piana في la même couleur، donc je me suis dit voilà، شتيو كيفاش كيجي، très simple، très chic. وبما انه حنا ما بين، يعني كيفاش غادي نشرح لكم، حنايا هنايا في قطر واخا يكون الصهد كتمشي ل un mall ولا شي حاجة راه الموت ديال البرد، so خديت ليه هاد اللعيبة هادي حتى هي من sélection، voilà، 100% wool. خصني غير ندوز عليهم شوية بالمصلوح، يعني عندي داك المصلوح اللي لهاد الشيء هذا. voilà كيفاش تيجي، هذا غادي يتلبس من الفوق وغادي تلبسو مفتوح. الا بغيتوني نبقى ندير معكم des vlogs يوميا وداكشي ونشارك معكم شنو كندير وشنو تنلبس وداكشي، قولوها ليا في les commentaires، انا زعما ما عنديش مشكل. Voilà، donc هذا يا اما غيتلبس مفتوح ويتلاح من الفوق الا كنت بحال دابا، لانه هنا في قطر كذلك عندنا des limitations ملي كتكوني كتلبسي غدا المول، غدا شي بلاصة publique فيها الناس بزاف et tout، خصكي ضروري ما غتلبسيش مثلا بحال ما غتعرايش. شفتوني انا واحد الانسانة كل مكان له مقام ولا شي حاجة بحال هكا. ف رمضان تنلبس حوايج رمضان، قطر غادي نلبس حوايج قطر وغادي نتغطى، ما غاديش نمشي عريانه في وسط الزنقه. كنت واحد ما غيهضر معاك، ولكن العين كطيح، فهمتوني؟ مادام كيطيح منك العين انا j'accepte pas ça. Donc هذا soit يتلبس هكا، هذا الا كنت داخله المول ولا شي حاجة عارفه كاين البرد راه غادي نلبسو من الفوق. Et خديت aussi من ال normal اللي كتكون ال ticket ديالها هكا ديال مونغو، خديت هاد اللعيبة هادي. OK، تتبان بحال ديال الشرفات، ولكن الطريقة كيفاش غادي نسقها غادي تجي so classy وزوينه بزاف. وحتى هي يعني je pense que هذا c'est polyester، c'est pas زعما نشوف، c'est 50% polyester، polyamide، acrylique، plastique. ونكونوا واقعيين، شنو بغى الانسان ب 230 ريال قطري؟ راه البلاستيك. Voilà، mais la qualité ديالهم تتعجبني. ما عرفتش البلاستيك كي كيديروا ليه، mais مثلا تشري البلاستيك من شي ان راه ماشي هو نفس الحاجة من مونغو. Donc هادو اللي خديت من مونغو. دابا غادي ندوزو لزارا. عرفتيو ما بقيتش نحمل هاد، ما عرفتش من دابا واقيلا شي 4 سنين ولا 5 سنين بدلوا ال bags ديال زارا، كاتبين فيهم ديك 50 عام وصافي، راه دازت 50 عام. حيدوا علينا هاد ال bags خايبين، ما تيعجبونيش، ما تنحملهمش، مع تنسالي تنلوحهم. المهم، اول حاجة جينز. غنشرح لكم، انا ضعفيت بزاف، الا بغيتو نهضر لكم ما غنهضر لكم، واخا نتوما ما كاين لا بغيتو ولا ما بغيتوش، ما كيشوفني حد، فانا غنهضر على داكشي اللي بغيت. غنهضر لكم على كيفاش ضعفيت، 14 كيلو. Et اول حاجة خديت هذا الجين هذا wide leg. OK. تيجي بحال هكا. واي كي stretching معكم. خديت la taille 38 لانه 36 جاتني ولكن جاتني مزيره، donc 38 جاتني كبيره، فغادي نديه عند الخياط يزيروا ليا واحد شوية وما يجينيش مزير بزاف. الجين انا ما تنحبش نلبس الجين مزير، ما تيعجبنيش. donc هاد le jean هذا مع اي تيشيرت، مع اي la couleur غادي تجي، مع les t-shirts vert، blanc، noir، قهوي، peut-être حتى ال rose، des couleurs، le rouge. mais بحال دابا ال couleurs اللي فاتحين ولا couleur pastel ما غتجيش معاهم، تيجيو مع الجين اللي هو فاتح بزاف. حاجة ثانية خديت من زارا هاد السريويل، OK، تيجي بحال هكا من هنايا وتيجي flare من التحت. عرفتي ولا تيجيو هكا، شنو تيعيطوا لهم؟ pattes d'éléphant peut-être، pattes d'éléphant اللي بغيتو. donc خصكم تعرفوا بانه ال polka dots، هاد ال print هادي، هاد النقاط الكحل ولا في البيض ولا الكحل في البيض، رجعوا à la mode بكثره. ففين ما تشوفوا un article زوين de bonne qualité ويجيكم زوين، يعني ماشي يجيكم زوين، يجيكم شوية سكسي، خذوه، لانه ال polka dots انا كنحس بهم خصهم يتلبسوا بطريقة شوية féminine و sexy، ومن بعد انت you combine كيف ما بغيتي من بعد. ولكن polka dots رجعوا هذا العام هذا، le printemps، الصيف، وغادي يبقاو معنا حتى ال winter ال polka dots. انا j'adore، كيعجبوني. so yeah، خديت aussi واحد الحاجة اللي هي so trendy، عاوتاني رجعات. واش تعقلوا ملي كنا صغار؟ المهم انا راه باقي عندي تصاور لابسه les pantacourts، كنا كنعيطوهم pantacourts، ما عرفتش كنعيطوا لهم pantacourts parce que c'est un pantalon court peut-être. خديت من زارا pantacourt، هادشي اللي تيجيو حتى للركبه، voilà، so chic، كيجي مع السميطه ديالو زويونه. voilà le matériel، يعني سروال سروال غير هو court. هادو حتى هما رجعوا à la mode هاد العام، رجعوا في les leggings، ماشي ديال sport، leggings ديال اللباس، يعني ليغينز اللي كيكون ب matériel ديال القطن ولكن كيمكن لك انك تلبسيه avec un t-shirt ديال القطن، avec je sais pas، بحال هكا des cardigans ولا شي حاجه. حتى هما رجعوا à la mode، غادي يبقى le printemps والصيف، d'accord. donc اللي عندها une petite taille ما غاديش يجي، تنحس بانه ما غاديش يجي زوين بزاف مع une grande taille. يعني ملي تنقول لك une grande taille، XL، double XL، je pense que ما غاديش يجي زوين، لانه شوفوا انا ماشي شغل، كل واحد و taille تو، كل واحد يدير اللي بغى في حياته ويلبس اللي بغى، ولكن لبسوا الحاجة اللي تواسيكم وتناسبكم، ماشي حيت à la mode غادي نمشي نلبسها. لا، نقيس الحاجة ونشوف بانه جات معايا وجاتني زويونه وعطات l'a mis en valeur mon corps، داكشي من بعد عاد نمشي نلبسها. اما غير نلبس حيت à la mode، non. donc je pense que pour les grandes tailles، les pantacourts ولا هاد ال style هذا ما غاديش يجي زوين، mais كل واحد حر يدير اللي بغا. et après من زارا aussi خديت هاد السريويل الكحل، voilà، سروال عادي تيجي قصير حتى ل شنو la cheville، كيجي فن، so classy، basic، يعني ماشي شي حاجة من عالم اخر. زوين بزاف، جاني زوين ملي قيستو. donc pour le pantalon polka dots، OK، خديت له هاد le pull هذا، كيف ما كتشوفوا كيجي ب le col بحال هكا من هنايا، تيجي vraiment زوين، كيحدد لك la silhouette ديالك parce que الاخر حتى هو هذا. et bien sûr دابا غادي نقول لكم علاش خديت داك الكحل والبيض من مونغو. كيف ما قلت لكم، هنا في قطر les malls ولا هذا ضروري من انه كيكون البرد او تكون في الزنقه، donc حشومه تبقى الناس غاديين بالدره والعبايه et tout un vendredi ولا un samedi ولا quoi que ce soit وانت غادية معريه، d'accord. donc. Il faut respecter داكشي علاش. Donc هذاك غادي نقدر نديرو من الفوق مع هادي مثلا وال polka dots وغادي يجي تيحمق، ولكن غير من الفوق ماشي من البوس، ما غاديش يجي زوين من البوس. Et pour le pantacourt ولا داك السريويل مقطوع الرجلين، خديت هاد le t-shirt هذا basique. OK، جات تيحمق، عرفتي ملي قيستو جات تيحمق. Voilà، وندير معاهم des talons في الكحل، ويلي ويلي ويلي. وهاد ال sac نيت هذا ديال Jacquemus، ويلي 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 ويلي، غادي يجيو تيحمقوا لانه قيستو انا جاو فنين. Après دزت سفيغا، الناس تعرفوا سفيغا، البنات اللي ساكنين في اسبانيا راه غادي يكونوا كيعرفوها. خديت هاد le pull هذا، je pense que هو passe-partout، passe-partout مع كلشي، مع un jean، مع un pantalon noir، pantalon marron، pantalon vert، pantalon، un pull. الا كتشوفوا فيه des paillettes. OK، voilà، تيجي بحال هكا. حتى هو غادي ندير ليه ال layering ديالو مع un cardigan في الكحل بحال هذوك اللي عندي، هو يكون في الكحل، je pense que عندي في الماريو، sinon راه غادي ناخذ شي واحد ولا un cardigan blanc ولا هذا. Mais هذا اللون ديالو رمادي silver، شنو نقري نقري. Voilà، je pense que c'est féminin، c'est très joli و passe-partout، passe-partout. زعما vraiment انا تيعجبني الحوايج اللي نقدر بحال، لان انا دابا ملي غلاضيت صافي عرفتي كنت عقدت وما بقيت عارفه ما نلبس، وكنت كنلبس شي حوايج زعما راكم عارفين مع الخدمة office work وهذا، صافي وليت كنلبس بحال ديك المراة اللي عندها 40 عام. دابا رجعت من السفر، جات عندي المساعدة ديالي، قلت لها عرفتي شنو، جبدي البلاكار كامل طيحيه. غادي عرفتي شحال عطيتها ديال الحوايج. انا ما تيعجبنيش نرمي الحوايج، ف حوايجي انا ديما ما كيتخشاو في الماريو حتى تيكونوا مصبنين معقمين ودايزين تحت الشمس pour l'énergie. Du coup حيد داكشي، قلت لها شوفي هانتي خديه ولا شوفي، حيت هي غليظة بحال اللي كنت انا. عرفتي تنشوف تنقول ويلي كيفاش كنت، زعما تصدمت فاش جاو حوايجي قدها. Et voilà، donc خديت هاد le t-shirt هذا من Bershka، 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 Bershka. خديت هاد le t-shirt هذا basique، تا هو passe-partout rouge. عرفتي حويجات هكا. دابا تنعاود ناسس ال capsule wardrobe ديالي. Donc بديت عندي خديت صراحة حويجات ديال الشتا، داكشي زويوان، bonne qualité، cachemire، mérino et tout، داكشي واعر. Et الكبيبطات عاوتاني خديت كبابط واعرين، وباقي ان شاء الله باقي العطية عطا وباقي ما حدنا عايشين، ديما تتكون الحاجة جديدة مرحبا بها، وديما غادي نشري وديما غادي يكون عندنا ان شاء الله، وديما غادي نعيشوا. الحياة وحده، حياة وحده، عيشيها. Voilà، ما تبقاوش تعزوا في راسكم شي حاجة نتوما باغيينها. مبليه بالذهب، نمشي نشري سنيسله ديال الذهب، ما نقولش علاش ولا غنخبع دوك الفلوس وعند، لا، بغيت نشري حويجات، نشري حويجات نلبسهم، مالي اش ناقصني؟ نلبس حويجاتي وناكل مزيان في كرشي وندير احسن les crèmes وندير les parfums ديالي زوينين وندير الشامبوان ديالي زوين وندير، واللي بغاها سيدي ربي هي اللي غادي تكون، وما عمر غادي ينقصكم شي خير. شتي ما حدك تتهلاي في راسكم، عمر ربي ما يخليك ناقصه، وحق الله العظيم عن تجربه. الشيء اللي بقى يقول لكم ولا واخصك تجمعي باش ديري، ما عرفتش اش غندير، اش غندير، الحياة وحده، واش انا عارفه راسي واش غنموت غدا ولا السيمانة الجاية ولا الشهر الجاي؟ الديار هو انني نعيش حياتي اليوم، ندير الخير اليوم، ندير مزيان اليوم، نكون واجدة نقابل سيدي ربي في اي ساعه، ما نكذب، ما نافق، ما ندي فلوس حد، ما نتدين من حد ومبقى شاده الدين عندي، ما ناكل رزق شي حد، ما ندخل في شبقة الناس، ما نهضر في عرض الناس، ما حتى شي حاجه. التنمر ضروري. سمحوا لي، ولكن ضروري من التنمر. خوتي، راه كاين شي بنادم تيدير التنمر، هو تيدير علاش نتنمروا عليه sur انستغرام، هذا دوك les réels وداك الشيء، ولكن في الحياة الطبيعية ديالك، حياتك العاديه، نفيق الصباح، الناس بالليل مرتاحه، هذه هي الحياة بالنسبة ليا. اما جمعي باش ديري دير ديال جمعي باش ديري دارك، على مالي انا عايشه في الزنقه؟ انا ما عايشاش في الزنقه. بغات تجي الدار مرحبا بها، ما جاتش الله يعاونها. انا ما عايشه في الزنقه. وديري باش من هنا لغدا، ما هو غدا ها هو. ايوا شنو بقى؟ لابسه انا ديك الشرويطه فوق مني باش من هنا لغدا، ها غدا. ايوا واش درنا بهاد غدا؟ والو. ها غدا جا، ها حنا غنفيقو، ناكلو، نعسو، نشربو، نعاودو نرجعو نعسو. مال غدا؟ جاو مشاكل، جاو شي حاجه، مرحبا بهم. راه الحياة ما غتكونش غاده بحال هكا، راه الحياة ها وتهبطي وتطلعي وطيحي ومشاكل وتنوضي، وواحد دوز عليك واحد العام زوين، يدوز عليك واحد العام مكفس، عادي جدا، عادي. دوز عليك واحد العام عندك ربي عاطيك، واحد العام كحط عليك، ما تقوليش لا حيت ما جمعتش وما درتش. لا لا، الشيء اللي مكتبها لك انت قبل من اللي تزاديتي كتاب، كل شيء عندك مكتاب لك من عرفتي، حياتك مكتوبه. علاش انا غادي نوض ونبقى جالسة تنحرق في راسي وتنتعصب على شي حاجة ربي كتبها ليا؟ امنا بالله وبملائكته ورسوله، واللي مكتبها عليا سيدي ربي غادي نعيشها، زوينة خايبه. شتي ملي تبقاو تسمعوا الاراء ديال الناس الاخرين، شتي même vos parents، سمحوا لي على هاد الهضرة هادي، même vos parents راه باغيين لكم غير الخير، ولكن الحاجة اللي ما عارفينش كانه راه الحياة وحده، كل واحد يعيشها كيف ما بغى. انا ما بغيتش اسيدي كاع دابا انا زعما تناخذ هذا الموضوع ديال ما بغيتش تكون عندي انا دار وطوموبيل وفيلا، ما بغيتش. انا بغيت نعيش اليوم، شغلكم راه هادي. ولكن صراحة الدار ضروري منها وداكشي، ولكن ما تخصيش راسك، ما تقوليش لا شفت هذيك البنت عندها وانا عندي الفلوس باش نشريهم ولكن ما غنشريش. لا، شري اختي، شري. غدا ربي يرزقك فلوس اخرين، اللي رزقك دوك الفلوس يرزقك فلوس اخرين. غادي عي سيدي ربي وربي يعطيك. ما علينا. Victoria's Secret، شوفوا هذه عندي vraiment rituel ديال كل شهر، لانه دايرين promotion ما تيحيدوهاش ديال خمسة ديال السليبات، سليبات ب 150 ريال قطري. ما انا اشوف انا راه صافي، انا راه كل بلاد تنحسب فلوسها، ما تنعرفش انايا نحسب فلوس. صافي، بلا ما نوريكم السليبات، حشومه كاع، والتقاشر وداك الشيء ما وريتكمش التقاشر من Primark. واش كاين شي واحد يوري التقاشر؟ كاملين عندنا التقاشر، تلبس التقاشر. المهم ما علينا، الفيديو ديالي غادي نحبسو هنايا. نتمنى تكون فدتكم بشي حاجة زوينه، vibes زوينين و صافي، هادشي اللي كاين. المهم نتمنى نطلع لكم المرة الجاية بوجه احسن وباطلاله احسن، ولكن شوفوا، صبروا معايا لانه انا باقي عندي ما يدار des procédures، يعني ما غنجي فين نكمل هادشي هذا. راه حسبوه تا هو على اللازق، كتبقى مع تبداو صافي، مع انت تما تقول لك سيري الله يعاونك. So yeah، خصني ضروري نعالج البشرة ديالي. درت ال peeling لظهري لانه البنات اللي عارفين واللي دازو من l'acné، من الحبوب et tout، تيبقاو لكم des taches، وانا بقاو ليا des taches وما عالجتهمش. ما عالجتهمش لانه في الوقت اللي كان خصني نعالجهم ما كانش عندي الفلوس، كنت باقا صغيره، باقا jeune، عايشه الحياة مع راساتي. دابا الحمد لله، مسكه ربي واحد شويه، قضيت داكا، يعني ما عنديش الفلوس، ولكن اول حاجة تندير هي راسي. الى ظهري كحل، الى فيه الطبايع، غادي نعالجو. درت ال peeling la séance الاولى وغادي نعاود ندير الثانيه. ملي غادي نسالي ال peeling مع ظهري غادي ندوز لعنقي، وجهي. انا فيه وجهي صافي، راه خلصت خمسة ديال les séances بسلامتكم. كل 2 سيمانات انا عند la clinique. وجهي غادي نسالي من وجهي، غادي ندوز لعنقي، ندي هنايا شوية بحال une décoloration في هاد البلاصة وهاد البلاصه، يعني ماشي عنقي كحل ولا شي حاجه، هو عنقي بحال ذاتي، غير هو هاد البلاصة وهاد البلاصة بقات لي بحال une décoloration. ما عرفتش واش من les parfums، واش مدينه، ايامات المدينة وتخرجي للشمس. راه واقيلا هو اللي دار لي ديك الطبيعات هنايا، حيت باينين الطبايع ماشي ديال هذا، الطبايع ديال ماشي الكحوله. انا ما كانش عنقي كحل ولا شي حاجه، ديما الحمد لله. ها هو باقي ندوز عاوتاني البيطان. دابا شوفوا، تنجرب واحد الكريم ديال Bioderma، قالوا عليها زوينة للمناطق الحساسه. انا المناطق الحساسة ما تنقيش انا داكشي، ولكن زعما البلاصة هادي ديال واخا انا زعما الصراحة ها شتيو ماشي زعما شي كحوله خايبه، غا هو الا عالجناها علاش لا؟ مالنا نحيدوها. ما شوفوا، انا راه هكا دايره، راه غادي نقول لكم راه ما نتصنعش عليكم، انا راه هكا دايرة ديك دابا، حيت حنا انا سمراء، ما يمكنش نكون كلي بلقه. شتي ودابا هادو ها من القسم والبيرو، كي بغيتيهم يوليو اختي؟ كي بغيتيهم يوليو؟ حنا جالسين في القسم والبيرو بحال هكا، دوك الاقسام ديال الزليج ديال الفيزياء والكيمياء، راه طبعا ركابيه ما فيهمش، ركابيه فيهم الطبايع، ولكن ما كوحلش. عالجتهم، درت لهم واحد les barils ديال التبييض، درت لهم الكريمات وداكشي، ما بقى فيهم والو. رجليا هكا تيشعلوا هكا من اللازير وداكشي، ولاو تيشعلوا، وباقي ان شاء الله نزيد نضرب لهم دوك les barils. ايوا ها حنايا، تهلاي في راسك، ديها في راسك وديها في جنابك وتشغلي براسك، من تشغل براجل. شتي واخا يكون عندك الراجل في الدار ما تشغليش به. الراجل تيعرف ياكل وينعس ويشرب ويمشي يخدم. بقاي تصدعي راسك نشوف ليه التليفون مع من تيدوي، يدوي تا مع هانيه. ما نقلب تليفون، ما نقلب PC، ما نقلب جيوبه، ما نقلب. تلهاي براسك، غيولي هو ملهي بيك. الشيء اللي هذه اللي مجوجه عند الراجل، الشيء اللي تلهيتي براسك غيولي هو ملهي بيك، حيت انت تتبغي راسك. ما عندكش الراجل، ما نتلها بصحابات، ما نتلها بقرايتي. هذه سمعوها مني وانا تنقولها لكم، لانه انا انسانه قارية وبقرايتي خدمت. الشيء اللي كذب عليكم كذاب اللي يقول لكم بقرايتي ما خدمتش. بقرايتي خدمت، وبقرايتي درت، وبقرايتي عرفت الناس، وبقرايتي خدمت في اعلى المناصب هنا في قطر او في اسبانيا، الحمد لله والشكر لله. بقرايتك، قرايتك ثم قرايتك ثم قرايتك. الا خدامه نشوف الخدمة ديالي واش تتعجبني، الا تتعجبني نطور من راسي ونعرف كيفاش نطلع grade، ماشي نبقى ديما انايا لتحت، لا، ديما نشوف كيفاش نطلع للفوق. شي واخا يكون نهز حوايجي 23 كيلو ديال الحوايج ونمشي لبلاد اخرى ونعرف راسي غنطلع فيها الفوق ونعرف راسي. المهم تكوني قاده ولا لا مولاتي، وتلهي براسك وتلهي بجنابك وتلهي. هذيك حلا ما عندكش الفلوس، نمشي ندير النيله، طلعي النيله ونجلس مع راساتي. اش كديري؟ انا جالسه، طلعي هنايا، نطلع يدي بالكريم تختخوم وندير فيلم ونتجبد ونجلس نرتاح مع راساتي وندير les patchs ديالي العنقي اللي تيضرها ظهرها، وتجلس تفرج في التلفازه شوية عليا. ما تزربيني ما نزربك. الو صاحبتي، يلا غنخرجوا، فيا ما يخرج غنخرج، غتفيديني، غنضحكوا انا وياك وهذا مرحبا. تبقاي تشكي عليا ونشكي عليك عبلاش. خليني اختي طاليه الكريم ديالي بعدا، على الاقل يديا غادي غنلقاهم هكا تيشعلوا تيشقشقوا، ندير يدي فوجي وانا فرحانه. نخرج نخسر معاك نتيا قهوة ونجلس باش تشكي عليا وتعطيني الطاقة السلبيه؟ لا اختي، ما تعطيني ما نعطيك. سيري عندي الصاحب، الو تخرجي نمشيو نخرج. راه حنا عارفين حنا البنات زعما la majorité راه تلقايها مصاحبه، هذا ماشي مشكل، تصاحبي في نطاق الزواج. عندك صاحبك ولا شي حاجه، الو يلا نخرجوا، اش غتزيدني؟ قبل بعدا ما تصاحبي، اش غتزيدني في حياتي؟ قبل ما تصاحبي مع شي حد ولا نتعرف على شي حد كندرس بعدا داك الانسان اش غيزيدني، لانه سمحوا لي ما يمكنش لي انا نزيدك، لانه انا عارفه راسي غنزيدك في حياتك، نزيدك الضحك، نزيدك النشاط، نزيدك الثقافه، نزيدك بزاف ديال الحوايج. اش غتزيدني في حياتي؟ ما تنهضروش على الماديات. ما تفهمونيش غلط، ما تنهضروش غير على الماديات، تنهضروا على العقل. قاري ما قاري تزفته، سير اخويا تقرا، سير، راه الناس راه ما عرفت فين وصلوا، مقابل الفيسبوك وانستغرام. اسمح لي، داكشي ديال العيالات ماشي ديال الرجال. قابل التحسينه فيها الضربة من هنا وداك الشعر ويديروا les mèches ويلبسوا لاكوست، هادوك هما اللي تيعيطوا لينا ام شنطه وداكشي، حتى تلقايهم مساكن ما عمرهم ما مشاو لاوروبا، ما سافروا، ما داروا، ما فعلوا. الله يحسن العوان. نتصاحبش صاحبي، لا، نهضر مع واحد وجوج وثلاثة واربعة يفيدوني بعد، اما نتصاحب ونبقى انا وياك نكحطو في الصبابط، نكحطو في ديك الطوموبيل، وكاع الريستورونات يعرفوني معاك، كاع القهاوي يعرفوني معاك. نتلها براسي، ندير ماسك في شعري وندير هذا، نمشي نسافر، تلهي براسك. مبغيتش نشري الحوايج، نمشي نجمع فلوسي ونمشي نسافر. شتي هذاك اللي تعرفيه في حومتكم، سيري عرفية في الطيارة وعرفيه في بلاد اخرى. نمشي ندير فيزا مع راسي ونمشي نسافر. ما نقدش ندير فيزا لانه ما خدامه، ما عنديش مدخول، ولكن عندي باش نسافر، نمشي لبلدان ما فيهمش الفيزا، هانيه وبكل ثقة في النفس. سمحوا لي، نمشي لتركيا. تركيا هي قريبه، 8 سوايع، 6 سوايع. نمشي لتايلاند نتسارى مع راسي، نمشي لهذا. علاش انايا تضيعي الوقت ديالك مع بوزبال؟ تفيدني مرحبا بك، ما تفيدنيش الله يعاونني يعاونك. قلت لها براسي ونمشي نسافر، نمشي نسافر، عندي غرض، غنتلاقى انا مع شي حد ولا غنسافر، انا متمتعه مع راسي واللي جات مرحبا بها، voilà. المهم هادشي كامل باش نقول لكم طلعوا براسكم، بغيو راسكم، ديوها في راسكم، وما تخليو حتى شي واحد يصدع عليكم راسكم، وصافي، راسكم هو راسكم، والله يعاونكم. انا راه فيا الهضرة بزاف وعندي زعما تنبغي نهضر، ولكن بقى باش يشوفني حتى شي واحد، نبقى نهضر بوحدي، تشوفوني وتكاتبوا في الكومونتيرات وداك الساعة يحن مولانا. والمهم هادو كانوا هما المشتريات ديالي ديال فصل الربيع. طبعا هادو غير شوية ديال المشتريات، اكيد انني باقي غادي نشري الفصل الربيع، يعني ما غاديش نلبس غير هادشي هذا في فصل الربيع. Vous imaginez انني لابسه نبقى نعاود في دوك الحوايج تيوليو محببين. لا، يعني واقي ان شاء الله. ولكن المهم هادشي اللي شريت هاد اليومين، وبصحتي وراحتي وبصحتكم وراحتكم معايا. ولا عجبكم شي article ولا شي حاجة قولوها لي، نحط لكم la référence في les commentaires ولا نخليها لكم في ال description box، وبوسات لكم.